يقول لك اشتري أرض، فلم يعد هناك أحد يصنع مزيدا من الأراضي في العالم، فأفضل استثمار على وجه الأرض هو الأرض. معقولة؟ ليش؟ مع تقدم التكنولوجيا وتوفر قطاعات جديدة كليا للاستثمار، هل صحيح لا تزال العقارات استثمار ناجح؟ إذا سكنت في بيت استفدت من العقار، إذا درست استفدت من العقار، إذا اشتريت استفدت من العقار، أكلت استفدت من العقار. أي شيء مصنوع من حولنا في مصانع مر عبر العقار، كل شيء حولنا عبارة عن عقارات. الأرض اللي نمشي عليها، السقف اللي فوقنا، الفلل، العماير، البيوت، القصور، المحلات، المولات، المدارس، الجامعات، المزارع، المخازن، المصانع، المراكز، المساجد، الكنائس، المطارات، المباني الحكومية، الفنادق، كلها عقارات. لذلك يزداد ملاك العقارات ثروة بينما هم نائمون بدون جهد ولا عمل ضخم. هذا هو الواقع الحالي، صحيح؟ حتى الواقع الافتراضي على الميتافيرس، كل شيء سيكون بناء على العقارات الافتراضية. لذلك يقول لك حاول معرفة أين سيذهب الناس واشتري العقار قبل أن يصلوا إلى هناك. طيب إذا أنا وين موقعي من هذا كله؟ أنت وين موقعك من هذا كله؟ كمستهلك، كموظف، كمسوق، كمستثمر، بل كمطور، كتاجر مسلم، هل تعرف أحكام الزكاة الخاصة بالعقارات؟ طيب كمليونير أو تطمح تصير مليونير؟ هناك الكثير من المعلومات المهمة ما بين الماضي والحاضر والمستقبل. العقارات مع المليونير المسلم، وهذا تحدي العقارات وبسم الله. محبك المقداد السلمي، وهذه حساباتي الشخصية للتواصل. وفي نهاية هذا الفيديو راح أشرح لك تحدي العقارات. شارك وخليك قد التحدي. الإسلام جاء لينظم حياة البشر، وأول مبدأ من مبادئ هذا النظام مبدأ الخلافة للإنسان على هذه الأرض. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا، وهو الذي جعلكم خلائف الأرض، وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. إذن هذه الأرض خلقت لنا لنملكها، لنعمرها، لنحييها، لنتبادلها، لنورثها. لذلك منذ بداية العهد البشري العقار مر بثلاث مراحل. المرحلة الأولى كانوا الأوائل يتملكون العقار بهدف الانتفاع منه كسكن مثلا أو زراعة، ونادرا جدا ما يتم تملكه بأكثر من حاجة الإنسان. في المرحلة الثانية ازداد تملك الناس للعقار بهدف الرفاهية والتكاثر. في المرحلة الثالثة وهي اللي فيها احنا الآن، انتفاع وتكاثر وأيضا تجارة واستثمار وحفظ للأموال، حتى أصبح قطاع العقارات تقوم عليه الكثير من الدول، ويمثل نسبة كبيرة من الدخل القومي تصل إلى 20% في بعض البلدان. ليش أشتري عقار أو أسعى إني أتملك أكثر من عقار؟ لأن العقار ببساطة سلعة أساسية لا غنى لأحد عنها، وهي مهنة الكثير من التجار وكثير من الشركات العملاقة. لأن العقار مثل ما يقولوا يمرض ولا يموت، وهو يعطي أمان تجاري لمالكه. أيضا لأن العقار لديه القوة الائتمانية، فإذا جيت تطلب تمويل من أي بنك مثلا، أقوى شيء تقدمه كضمان هو العقار. ولأن العقار وسيلة قوية للانفتاح التجاري على العالم. مثلا منظمة التجارة العالمية تمنع أي دولة من احتكار تملك العقار لمواطنيها، فربما تبيعه حتى لمشتري من أي دولة خارج دولتك. وأيضا لأن العقار يمثل حماية لأموالك من التضخم، وكذلك العقار يولد لك دخل سلبي مستمر وعائد عالي آمن. نعم، لماذا إذا كل من صنعوا ثروتهم بأنفسهم في عالمنا العربي صنعوها أصلا من خلال العقارات، ولا تزال الفرص مستمرة. بالمناسبة، من الوضع الغير منطقي للعقارات في عالمنا أن على بضع مئات الكيلومترات تجد ناطحات السحاب وأطول أبراج العالم وأفخر عقارات العالم، ولدينا على الجهة المقابلة أسوأ مناطق العالم وأفقر أراضي العالم، مخيمات النازحين، بل إن شئت قل آلاف العوائل في العراء لهم سنين، خيم مهترئة، لا أرض عازلة ولا أسقف حامية، وسط بيئة لا توفر أدنى مقومات العيش الإنساني الكريم. تعال، مو إحنا نتكلم عن العقارات؟ العام الماضي أطلقنا حملة تخيل لاستبدال خيم بعض النازحين ببيوت تقيهم العواصف وتسترهم. تخيل كم كانت تكلفة البيت الواحد، حوالي $800 فقط. يعني بيت كامل بالأرض، بالبناء، بالعوازل، بالسقف، بالتمديدات، يكفي أسرة كاملة بقيمة باب بيت عادي في بناء عادي عندنا. هذا نداء للتجار، لأصحاب الأموال، لمن فتح الله عليه في العقارات لا ينسى نصيبه من الآخرة. نريد المليونير المسلم النافع لدينه ولأمته ولبلاده وللمحتاجين من غيره من المسلمين. ولذلك نحن الآن في مسألة خطيرة جدا ومتشعبة ولها تفصيلات عديدة. زكاة العقارات، إذا عندك نية تركز معي شوي أشرحها لك بشكل مبسط، ولا أعطيك رابط كتاب من 600 صفحة يشرح لك هي؟ أشرح لك هي. إذا صحيح الزكاة واجبة على المسلم، وهي ركن من أركان الإسلام، متفقين عليها، هذه صحيح. أحد أنواع الأموال التي ذكر العلماء فيها الزكاة تسمى عروض التجارة، يعني أي مال تجمعه وتديره وتتاجر فيه بغرض الربح، هذه هي عروض التجارة. هذه النقطة بالضبط من الزكاة فيها خلاف فقهي، منهم من قال تجب فيها الزكاة ومنهم من قال ليست واجبة، لكن الخروج من الخلاف أولى، والأولى أن تؤدي الزكاة، فإن لم تكن واجبة كانت صدقة. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. إذن العقار المعد للتجارة
الزكاة فيه إذا بلغ النصاب وحال عليه الحول، يعني من يوم اشتريت هذا العقار أو ساهمت فيه وكان قصدك بشراء الربح، يعني إعادة بيعه وأكمل هذا العقار سنة، عليك أن تخرج زكاته 2.5%. طيب أنت ما بعته، كيف تخرج زكاته؟ هنا إذا كان لديك مال آخر تخرج الزكاة منه، لأن الزكاة فورية تخرجها على الفور. لكن إذا بتختل معيشتك وربما تتضرر بإخراج الزكاة وأنت ما بعت العقار أصلا، هنا يحق لك تأخير الزكاة حتى تستطيع أو تبيع، والله أعلم. طيب إذا العقار كاسد، يعني تعرضه في السوق ما حد يشتريه، أو خسران فيه خسارة كبيرة إذا بعته وتمر عليه سنوات، في خلاف هنا أيضا، لكن الراجح أنك تخرج زكاته عن سنة واحدة، مرة واحدة فقط عند بيعه، ولو مر عليه سنوات عديدة أيضا، والله أعلم. طيب إيش العقارات التي لا زكاة فيها؟ العقار المعد للسكن وليس للتجارة، يعني عقار اشتريته عشان تسكنه، سواء سكنت أنت أو لم تسكنه، أو عقار أعطيته لأحد ينتفع به أو يسكن بدون إيجار، أو أرض أنت اشتريتها بهدف السكن لكن لسه ما بنيت عليها، هذا كله متفقين العلماء على أنه لا زكاة عليها، لأنها عقارات أصلا ليست للتجارة. لكن إذا تملكت عقار بنية التجارة لكن عادي سكنت فيه إلين تستطيع بيعه، هذا عليه زكاة، علما أن الزكاة لا تسقط بالتحايل عليها. طيب آخر مسألة هي العقار المؤجر. إذا كان عندك أرض زراعية وأنت مأجرها لشخص يزرعها، فالمستأجر هو الذي يخرج الزكاة، زكاة الزروع والثمار، ليست زكاة عروض التجارة. إذا كان عندك عقارات سكنية أو محلات تجارية مؤجرة فهذه لا زكاة فيها برأي الجمهور، وبهذا صدر قرار مجمع الفقه الإسلامي. طيب بالنهاية ماليا كيف تحسب زكاتك؟ تجرد قيمة كل ما لديك من عروض التجارة زائد النقود الكاش اللي عندك زائد الديون اللي لك وراح تسدد ناقص الديون اللي عليك في تجارتك، وتضربها في نسبة الزكاة اللي هي مثل ما قلنا 2.5%، بس النتيجة اللي تطلع هذه هي زكاتك وسلامتك. طيب قبل أن نذهب لفقرة تحدي العقار، تعال نعرف مع بعض تركيبة قطاع العقارات ونعرف الفرص اللي ممكن تكون أقرب لنا، وندخل من خلالها بناء على الإمكانيات اللي عندنا والميزانية والمعرفة. العقارات تتكون من الوساطة العقارية. أولا تحتاج علاقات جيدة وذكاء اجتماعي وصبر وسعي حثيث لتجمع بين البائع والمشتري، وممكن تبدأ بالوساطة الفردية من خلال العمل مع أي مكتب وسيط تعمل بالنسبة معهم وتفهم السوق من خلال تجاربك وتوجيهاتهم. ثانيا التسويق العقاري، وهو يختلف عن الوساطة، فالتسويق لعقار معين أو مجموعة عقارات هو أشمل وقطاع كبير ومتخصص نوعا ما، ويتطلب استراتيجيات وخطط وإعلانات وخدمات متكاملة، على رأسها إدارة مبيعات وخدمات ما بعد البيع، وتحتاج للدخول فيه لخبرة إدارية وعقارية، وأيضا رأس مال متوسط وموارد مالية وبشرية ونظام إداري محكم، سواء كان تسويقك للأفراد أو للشركات. ثالثا إدارة الأملاك، وهي إدارة كل ما يخص عقارات العملاء والتنسيق مع الجهات الأخرى سواء الهندسية أو التسويق أو الإدارات الحكومية، ومتابعة التأجير والفواتير والصيانة، وتحتاج أيضا التحلي بالأمانة مع معرفة إدارية بسيطة وكسب ثقة العملاء عبر نظام محكم. رابعا التثمين العقاري، غالبا ما تكون لها رخصة مستقلة من الجهات الحكومية المعنية، وتحتاج لمعرفة معايير التسعير للعقارات بالنظر للمماثل في المنطقة وعمر العقار والطلب عليه وما إلى ذلك. خامسا التطوير العقاري، تحتاج لقيمة عقارية مضافة ورأس مال أكبر ومعرفة بالمقاولات أو الإنشاءات واتفاقات مع ملاك أراضي أو بنايات أو عقارات تصلح للتطوير أو البناء أو التشطيب أو الترميم أو إعادة البناء. سادسا الاستثمار في البيع والشراء، تحتاج لخبرة عالية في السوق مع علاقات بمستشارين مؤتمنين وقوة في المفاوضات مع رأس مال كبير سواء مال فردي أو شركة. سابعا الأسهم والصكوك العقارية، تستطيع تملك أسهم في صناديق أو شركات مختصة بالعقارات، لكن مع ذلك تحتاج معرفة ومتابعة لسوق الأسهم ومستشارين ماليين مؤتمنين. ثامنا البروبتك، هذا النوع من العمل هو مسمى حديث في عالم العقارات لم يكتمل بعد، وفيه فرصة كبيرة جدا للدخول فيه، وهو تكنولوجيا العقارات، يعني تربط جميع ما سبق بالتكنولوجيا، تحتاج لمعرفة عقارية وخبرة في البرمجة مع أفكار استثنائية، وهذه هي أبرز مهمات الشركات التي ترتبط أعمالها بالعقارات. كل نوع فيه من التفاصيل الكثير والكثير جدا وحسب الدولة والبيئة والمتطلبات، لكن المتفق عليه أنك لن تستطيع النجاح في أي نوع إلا بالالتحاق الحقيقي والعمل على أرض الواقع مع الاطلاع المعرفي الدائم على الجديد في هذا المجال، ومن ثم تقديم قيمة مضافة حقيقية للسوق. فالأفكار التقليدية المنافسة بها شرسة جدا، نحتاج أفكار جديدة وقوية وتنفيذ هذه الأفكار على أرض الواقع. أكيد سمعت بموقع Airbnb واللي وصلت قيمته إلى 31 مليار دولار، وهو في نوع واحد فقط
من هذه الأنواع وهي الوساطة العقارية. فقط 2 من الشباب جاتهم فكرة بسبب أن عليهم متأخرات في الإيجار، أعلنوا عن تأجير 3 مراتب هوائية في شقتهم مع تقديم الإفطار للزائرين لمدينتهم مقابل $80، وقاموا بعمل موقع على الإنترنت أعلنوا فيه. وبهذه الفكرة البسيطة الذكية استمر العمل يتطور أكثر فأكثر حتى غطت الفكرة أغلب دول العالم. فأي مسافر الآن يستطيع الاطلاع على فرص السكن في أي مدينة سيصل لها من خلال إعلانات أصحاب العقارات في الموقع. وتميزوا في طرح أنواع مختلفة وجديدة كليا من العقارات تتنوع بين الغرف والشقق والفلل والمراكب واليخوت كذلك. وصلنا للنهاية ومع تحدي العقار. العقارات مهمة صح؟ أكيد مهمة جدا، ممكن تخليك مليونير وتكون ثروة صحيح؟ طبعا. طيب لابد الآن أن نتخذ خطوة عملية. كيف؟ تشارك في التحدي. طيب إيش فكرة هذا التحدي؟ اختار أقرب صديق لك أو زميل أو قريب وضعه نفس وضعك أو قريب منه مستواه قريب من مستواك، وقوموا بالتحدي مع بعض. الهدف من التحدي أنك تتملك عقار أو أكثر بهدف الاستثمار في الأصول. كيف؟ أول شيء تاخذ جولة عقارية في المنطقة اللي ناوي تتملك فيها وتتعلم خطوات شراء العقار بهدف الاستثمار، وتحسب تكلفة أنسب عقار لك في منطقتك بعد استشارة المختصين. مو مهم سعره، أهم شيء أنك تتملك، وهذه بداية الطريق. أول عقار في حياتي كان في حدود $2500، كان أرض والله ما شفتها ولا سجلتها باسمي. بعد أقل من سنة بعناها بالضعف، كل دولار جاب دولار. ممكن تحصل أرض محذوفة آخر الدنيا تقدر توفر قيمتها خلال سنة. جهز خطتك الآن أنت وزميلك في التحدي، وممكن تطلب أيضا تسهيلات بالدفع، أقساط، أو تبحث عن شريك أو مجموعة شركاء بعد شرح وترتيب كل شيء من الناحية القانونية وضمان حقوقهم كذلك. التحدي مدته 5 سنوات، لكن كل سنة مطلوب منك مراجعة خطتك وتطويرها، وكل سنة برمضان تعلق على هذا الفيديو بما أنجزته وما وصلت له. تمام؟ اتفقنا؟ اختار زميلك في التحدي الآن، أرسل له هذا الفيديو واتفقوا على البدء. ابدأ بالتحدي وسجل اسمك واسمه تحت في التعليقات، وارجع اكتب تقدمك واستمرارك دائما في التحدي، وخليك قد التحدي.